من غير كلام كتير علشان ما نطولش على حضراتكم. ديت مشكله كانت جات لنا على لينك الصراحه اللي احنا بنسيبه في وصف الفيديو. واحده بعد بتقول السلام عليكم، لو سمحت ممكن تنزل مشكلته بسرعه وتبعت لي لينك الفيديو علشان انا عايز اخد رايكم. انا متجوزه بقالي 4 سنين ومعايا ولد وبنت وموظفه وباخد مرتب كويس، وجوزي كمان موظف وبيشتغل شغل اضافي، يعني يعتبر كده مش بيدخل البيت. المهم ان احنا اتفقنا من البدايه ان احنا نحط المرتب بتاعنا مع بعض ونحوش علشان نعمل مستقبل حلو لعيالنا، وحسبنا مع بعض الدخل وهنصرف ايه وهنوفر ايه. المهم مع الوقت بقى هو المتحكم في كل حاجه، وكل ما اقول له انا هشتري حاجه يجادل معايا وليه ان شاء الله، لحد ما كرهني ان انا اطلب حاجه، واهملت في ان اشتري اي حاجه لنفسي علشان مش عايز ادخل في مشاكل معاه. اصلا انا عايز اقول لكم ان انا عشت ايام سودة في بيت اهلي وربنا ما يرجعهاش ايام، وهمي مش في الفلوس خالص. انا اهم حاجه عندي ان انا عايش في سلام نفسي. وبصراحه برضه هو جوزي بيحوش فعلا، يعني المرتب بتاعه وبتاعي بيحوش وبيشيل ومش بيصرف اي حاجه في اي حاجه فاضيه، وكل ما يجيب حاجه او يحط فلوس في اي حاجه يقول لي عليها. بس جه اخر فتره وحصل منه كام موقف كده مش لطيف، زي مثلا ان صحتي تعبت شويه ولقيته بيحاسبني على ثمن التحاليل والكشف وواقف لي على الواحده، وانا اصلا يعني الوقت دوت انا نفسيتي كانت زي الزفت وخايفه لا يكون عندي حاجه. فالمفروض يعني ان الوقت ده بيدعمني نفسيا، مش يقول لي ليه تعملي تحاليل في خاص ما ممكن تعمليها في مكان حكومي. حسيت في الوقت ده فعلا ايه لازمه الشغل لما مش بلقى الفلوس في وقت تعبي. يعني انا بقبض مرتب كبير وكله معايا، يعني لو ما لقيتش فلوس في وقت تعبي ايه لازمتها؟ انا كنت بطنش في ان اشتري لبس او اي حاجه، لكن تعبي زعلت جدا. المهم انا صاحبتي قالت لي سيب الشغل وان المفروض يبقى المرتب بتاعك معاك، وانه ازاي يعني ياخد مرتبك وانت هتساعدي دي حاجه من نفسك مش هتساعدي براحتك. قالت لي لو ما اداكيش المرتب بتاعك ما تروحيش الشغل التاني. وانا الصراحه يعني مستخسر المرتب، لان لو سبت الشغل مش هقدر ارجع له تاني ومش هلاقي شغل زيه تاني. فانا قلت لجوزي انا سبت الشغل. في الاول هو عمل نفسه مش هامه وبراحتك وانا مش عايز الشغل اصلا، وبعدين لقيته بيقول لي انت سبت الشغل علشان المرتب وانت عارفه اني داخل في جمعيات كتير وانت كده بتزنقيني. وقلت له انا عايز المرتب. قال لي وانا بعمل ده لمين يعني؟ مش ليا وليك ولعيالنا؟ هو بصراحه بيخاف على الفلوس خالص، لدرجه حتى ان امه بيدي لها فلوس بحرص، وان انا اللي بقول له يعني ادي لامك وابعت لامك ولاخواتك. بس هو كريم في حاجه البيت، يعني بيجيب لنا كل حاجه مش حارمنا من اي حاجه. بس انا قبل ما اتجوز كان طموحي ان انا اهني عيالي بالمرتب بتاعي واجيب له الهدوم براحتي والبس بنتي ذهب، واما عاوز حاجه اجيبها، ولما ابقى عايز اجامل اخواتي اجاملهم. مش كل حاجه بتبقى بتحقيق. بس المهم دلوقتي ان انا عايز رايكم، ارجع الشغل ولا لا؟ هو رافض انه يخلي المرتب معايا، او اقنعه ازاي ان المرتب يبقى معايا؟ انا مفهماه يعني ان انا سبت الشغل بس انا واخد اجازه بدون مرتب. واسفه لو طولت عليكم. بصوا هي المشكله ديت كتير بيمر بيها، وممكن تكون في ستات كتير جدا بتعاني منها ومش عارفه تتكلم ازاي مع جوزها او مش عارفه تعمل ايه في الحاله ديت. والرجاله برضه مش بيكونوا عارفين هل صح ان انا اتصرف واتعامل بفلوس مراتي كانها فلوسي ولا لا؟ ده ما ينفعش. ففي حيره كبيره في الموضوع ده، فانا احب اطمنكم وان شاء الله هنلم الموضوع ده كله على قد ما نقدر، وهنحاول ان احنا نساعد في حل المشكله ديت. فبص من وجهه نظر المتواضعه التي لا قيمه لها، اول حاجه اوعى تسيب الشغل بتاعك لعده اسباب. اولا لان هو بيحسسك بقيمتك في عينين نفسك، المرتب مش بتقدر تتحكم فيه، بس ده بيديك قيمه هتعرف كويس لو سبت الشغل، وان في حته كبيره في البيت انت كنت شايلاها. تاني حاجه علشان الشغل بيقتل وقت الفراغ اللي هو اصلا بيسبب اكتئاب وضيق، يعني انت مشغوله بالشغل فمش بيكون عندك وقت فاضي. لكن لو سبت الشغل هيبقى عندك فراغ وهتحس كده باكتئاب اسمه اكتئاب الفراغ، وده بيبقى مشكله لوحده اصلا. تاني سبب علشان فعلا الديون اللي على جوزك والجمعيات اللي عليكم ما ينفعش انك تقللي من شكل جوزك قدام الناس. نيجي بقى للمشكله اللي انا شايفها، وهي ان هو المتحكم في المرتب بتاعك مش انت. حضرتك كنت بتقول انكم متفقين من الاول ان المرتب هيكون مشترك ما بينكم علشان تامنوا مستقبل ولادكم. بص هو المبدا جميل وكويس ومحترم، بس بعد فتره لقيتين هو المتحكم في كل حاجه. ده يرجع لعدم الامانه في العهود اللي انتوا خدتوها ما بينكم وبين بعضيكم. فاول حاجه حضرتك هتعمليها انك هتقعدي تتكلم معاه وتذكريه بالوعود اللي انت خدتيها اللي كانت ما بينكم وبين بعض، وتعرفين ان ده ما كانش الاتفاق اللي كان بينكم. وعلشان تقدر ترجع للحاله الاولى يبقى انت لازم تحط قواعد وتخيري بينها، اما انك ترجع الشغل وتساعديه بنص المرتب يبقى هو المتحكم براحته في النص دوت، وانت تبقى متحكمه براحتك في النص المرتب بتاعك، وكده اصبح انتوا الاثنين متحكمين. طيب في حاله ان هو ما وافقش هتقولي له بص انا
انا هشتغل عادي وهحط المرتب بتاعي في البنك باسمي، ولو انت احتجت منه ده مش هتاخر عنك وهجيب لك اللي انت عايزه. وانت برضو كده انت حاطط الفلوس بتاعتك في البنك علشان تامن مستقبل عيالك، ولو عيالك احتاجت حاجه من الفلوس بتاعتك هتروح تجيب من الفلوس ديت وتديها له. طيب في حاله ان هو ما وافقش على كل ده، ساعتها مفيش حل غير ان انت تشاركي اهل هو عشان دول اول ناس هيتكلموا عليك لما يلاقوا ابنهم مديون وان انت قعدت من الشغل بعد ما كنت بتساعديه، وهم هيقدموا له حل. بس في كل الحالات ما تسيبيش الشغل بتاعك خالص، لان ده اللي بيحسسك بقيمتك وبوجودك. تعالوا بقى نتكلم شويه في الصح. بص، هو مش غلط ان الزوجين يكونوا شغالين وبيساعدوا بعض في المصاريف، بس اللي شايفه صح ان يكون كل واحد عنده الحريه في الجانب المالي بتاعه الخاص بيه يتصرف فيه زي ما هو عايز. بس اللي مش صح ان يكون واحد بس هو اللي بيتحكم في كل الفلوس. لا، ينفع على الاقل لو البنت شغاله شغل هيكفي احتياجاتها وتحاول ان هي تساعد في مصاريف البيت، يبقى تشيل شيلتها بنفسها. طالما انتوا داخلين الجواز وانتوا متفقين يبقى فلوسك في البنك باسمك انت. علشان كده يا جماعه مليون مره الخطوبه بتبقى فتره ان انتوا تتعرف اكتر، مش فتره رومانسيات وخلاص. يعني تفهموا بعض وتتكلموا في امور الحياه اللي ما بينكم بعد الجواز هتمشي ازاي. طب هل من حق الزوج ان هو يتصرف في فلوس مراته كما يشاء؟ طبعا اكيد لا، مش من حق ان هو يتصرف غير في فلوسه هو بس اللي هو جايبها او الفلوس اللي قدر يعملها. ومفيش مانع ان الزوجه تساعد زوجها في مصاريف البيت من غير ما يتحكم في فلوس راحت فين وجت منين، لان هو ده الاصول. حتى لا قدر الله حصلت حاجه وانفصل عن بعض، تلاقي الزوجه مصاريف تصرف بيها على نفسها وعلى عيالها وتقدر تعيش منها. وكان يسأل الشيخ احمد وسام بان هل يجوز للزوج التحكم في فلوس زوجته؟ رد وقال ان عقد الزواج لا ينتج عنه اندماج الذمه الماليه للزوجين، بل تبقى ذمه كل منهم الماليه مستقله عن الاخر. يعني كل واحد فلوسه لوحديه وكل واحد يتحكم ويصرف فلوسه زي ما هو عايز. وكان ضاف مجدي عاشور في فتوى مسجله ليه ان ذمه المراه الماليه مستقله تماما عن زوجها، وبناء عليه يحق لها التصرف بحريه تامه في اموالها وممتلكاتها، سواء كانت اموالها ديت ميراث او غيره، من غير تدخل الزوج او استئذانها. وايا كانت موضع الانفاق سواء بالبيع او الايجار او الهبه او الوقف وسائر انواع التصرفات. ومشير الى ان هو مفيش اي اسم عليها في اي شيء تنفقه دون اذن زوجها، ان ديت فلوس تتصرف فيها زي ما هي عايزه براحتها. فانا اظن كده قدرت اوضح لكم راي الشخص وراي الدين في كده. فصاحبه الفيديو مستنيه تشوف ردودكم على المشكله ديت في التعليقات. فنتمنى لو سبت تعليق برايك، او لو انت متجوز ومتجوزه وكان عندكم نفس التجربه ديت وقدرتوا تعدوها او تحلوها بينكم وبين بعضيكم وتكونوا عايشين في سلام، يا ريت تشارك بالتجربه بتاعتك ديت في التعليقات علشان نقدر نساعدها. وكمان لو انت عندك اي مشكله وبتمر باي ظروف صعبه وعايز حد يجي بجنبك ويساعدك، ممكن تكلمنا على كل وسائل التواصل الاجتماعي اللي هتلاقيني سايبها لك في وصف الفيديو. ما تترددش انك تبعت لنا، ولو انت مش عايز تعرفنا انت مين هتلاقيني برضه سايب لك لينك الصراحه في وصف الفيديو، ادخل ابعت لنا عليه وهنكون بنعمل لك فيديو زي اللي انت بتشوفه دلوقتي وبنشارك مشكلتك مع الناس. واللي عندهم نفس التجربه بتاعتك او عندهم نصيحه يقدموها لك هتلاقيهم بيكتبوها لك في التعليقات. كل اللي عليك انك هتتابع التعليقات على المشكله بتاعتك. هدفنا ان احنا نساعد بعض. ما تنساش بقى انك تشترك في القناه وتفعل زر الجرس وتعمل لايك للفيديو اللي انت بتسمع ده علشان يوصل لاكبر عدد من الناس واكبر عدد يكون بيساعدوا في حل المشكله ديت وبيقدموا نصيحه لصاحبه المشكله. فما تنساش انك تشترك في القناه وتفعل زر الجرس. سلام.